مساء الخير جميعا، أهلا وسهلا فيكم. سيادة المطران أنطوان بونجم راعي أبرشية أنطونياس المارونية السامي الاحترام، راعي الحفل، أهلا وسهلا فيك، شرفتنا بحضورك. الرئيسة العامة للرهبات الأنطونيات سور نزهة خوري، أهلا وسهلا فيك. حضرة Père ميشيل عبود رئيس كاريتاس، أهلا وسهلا فيك ونشوف حالنا فيك. وسلام خاص كمان لل Père رولان مراد. حضرة الدكتور أنطوان الزغبي الصديق الحميم رئيس الصليب الأحمر، أهلا وسهلا فيك. بحب حيي كمان هون أمين سر الصليب الأحمر الأستاذ جورج كتاني، والله يشيله من الشدة وقل له الله يوفقه على اللي عمله بحياته وتضحياته، وهي التضحيات هي عطاء بهالدنيا. سعادة المحافظ الصديق عماد لبكي محافظ عكار، أهلا وسهلا فيك. حضرة الصديقة القيمة العامة للرهبنة الأنطونية رهبات الأنطونيات سور ريتا منصور، أهلا وسهلا فيك. سور إيفات، أهلا وسهلا فيك، شرفتي. مدام تانيا إبراهيم كنعان، أهلا وسهلا فيك، شرفتي. وجودك بشرفنا، كأنه الأستاذ إبراهيم موجود وأنت بتعرفي هالشيء. معالي الوزيرة، أهلا وسهلا فيك، شرفتي. العميد عطا، أهلا وسهلا فيك، شرفت. Père بطرس عزار، يعني كلنا بنشهد لك على مدى وقت حضرتك كنت أمين عام للمدارس الكاثوليكية بلبنان، يعني شو عملت لهالمدارس، نحن بنشوف حالنا فيك. حضرتك النائب العام بالوقت الحاضر للرهبنة الأنطونية بالديكون للرئاسة العامة، وممثل القدس الأباتي يوزيف بو رعد، أهلا وسهلا فيك. حضرتك والدير والرئاسة العامة بضيعتكم، هي ضيعتكم، هي لإلكم، سيدنا هالمطرانين لإلكم، هي الديكوان لإلكم، كل الأبرشيات هي لإلكم، ونحن الشعب لإلكم. ودائما بقول لك، بقول لحضرتك نحن خدام بالكنيسة وخدام عند الرب، نحن أساس هالمسيحيين باقيين وموجودين بوجودكم الله راد. بدي هون وجه يعني بالتحديد لأهالي الديكوانة، مش للمسؤولين بالديكوانة. أهلا وسهلا بإخواتي، أهلا وسهلا بأولاد خالتي، بأولاد عمتي، بقرايبيني. هون لا عم بحكي لا أحزاب ولا جمعيات ولا مخاطير ولا بلدية، عم بحكي أصحاب جورج، أمين، خليل، رئيس إلي، مين ما كان، أهلا وسهلا فيكم. هيدا ضيعتكم، هاي بلدتكم، انتو اخوتي، انتو اهلي، انتو اساس هالديكوانة، كنا ما زلنا وباقيين. انا بشوف حالي بكل واحد بيقول ديكوانة، نحن الاساس وباقيين بالديكوانة. ديكوانة اللي هي قلعة الصمود، ديكوانة اللي هي العطاء بالحرب وبالسلم. بقى اهلا وسهلا فيكم جميعا جمعاء. إضافة إلى الكهنة الكرام بعتذر، وخاصة خاصة بالتحديد أبونا فادي اللي كثير عم بيقضي معي هالفترة، Père مارون، Père خضرا، Père جان، Père جورج، أهلا وسهلا فيك، Père فادي، يعني يعطيك ألف عافية. نحن بنشكر سيدنا على هالإخواننا المعطائين، معطائين بهالرعية، عن جد عن جد شرف كبير لنا. هذا ال récital هو عنوانه وأشرق لنا مخلص. الميلاد هو ميلاد المحبة والرحمة، هو ميلاد الغفران، ميلاد المخلص، ميلاد ابن الله. العطاء هو عنوان أيضا أنا بتغنى فيه، هو أساس أنا عندي بالتحديد كأنطوان شختورة أنا بتغنى فيه، لأن العطاء هو المحبة، الإيمان، الصدق، الوفاء، الشجاعة، الروح النقية، الولاء والتضحية. الواحد بلا عطاء بل حياة ما بيسوى شيء. كل واحد بيعطي من ذاته، من نفسه، من روحه للآخر، بضحكة، ببسمة، بغمرة، بكلمة، بنظرة، بمادة، شو ما كان، بس مهم يعطي. مش مهم يعطي للسياسي، لا أبدا. واحد بده يكون إنسان ويعطي قبل ما يكون سياسي، وبده يعطي من كل قلبه، لأن العطاء أهم شيء. بدي عم بذكر شو صفة العطاء وما هي مكونات العطاء بالنسبة لإلي، والدكوانة أول مين عطيت ورح تضلها تعطي لآخر نفس بهالدنيا. سيدنا المطران صار له يمكن شي سنتين ثلاثة، الله يطول بعمرك، يعني اجى على الدكوانة كان عنده يمكن نظرة، بس فوجئ بالموجودين والإيمان الكبير الموجود بالدكوانة، وغير نظرة كليا عن الإيمان بالدكوانة، اللي بنعرف نحن إنه أكبر رعية مارونية فيها 75,000 مارونة بالدكوانة. نحن بنشوف حالنا بالدكوانة، بنشوف حالنا بإيماننا بمارونيتنا، لازم منكم، لازم منكم برخمون. بيربطس عزار والرهبنة الأنطونية قد ايه عطيت، إن كان بالحروب وانحرق الدير، وقد ايه عطيوا من شهداء رهبنة، قد ايه بعدهم عم بيعطوا لتاريخ اليوم، قد ايه عطيوا للدكوانة على ايام الوالد وما قبل الوالد وعلى ايام جدي وعلى ايامي، ونحن قد ايه عم نعطي، بس انتم عم تعطوا اكثر، كلكم عم تعطوا اكثر، انتم المعطائين مش نحن المعطائين، انتم فعلا المعطائين. نرجع لكاريتاس. لكاريتاس المؤسسة يعني ما فيك تحكي الا عنها انه بكل خير ومحبه، رغم انه بيبقى في program معين، كنت انا اتناقش انا وال Père ميشيل انه ال program هيدا ما بيناسبنا لنا، بس هو هيدا ال program عم يشتغلوا فيه، بس هيدا عطاء جدا قوي كثير لا يضاهي اي عمل اخر. اضافه كمان انه الصليب الاحمر اللبناني اللي بده اكبر زقفه، اللي على التضحيات القديمة والحاليه ورح تضل على طول من شهداء، من معطائين، شو بدك اشخاص بالصليب الاحمر موجودين هون وتعبوا. احلى تحية لهم، لرئيس الصليب الاحمر، لامين عام جورج كتاني، لكل العاملين من اكبر واحد لاصغر واحد، و100 زقفه و100 زقفه و1000 زقفه. ما في الواحد يتخطى ابدا ابدا الصليب الاحمر. الرهبات الانطونيات شو بدنا نقول؟ هي تاسست انطون جد بطرس بعبود جدي، اللي هو اول من اسس ببيته، بيت جدي يعني، هون مدرسة الراهبات، اللي انتقلت بعدين وجه مكتب الوالد. انتم بقلبنا، انتم بروحنا، اللي عاملينه بالديكوانة ما حدا عمله، ورح نكفي نحن وياكم، وانتم العطاء، وسريتا بالتحديد انت اللي عملتيه معي ما حدا عمله معي. برجع بقول لك كمان حضرة الرئيس، انا وقت طلعت لعندك شفت وجه الله فيك. الله يباركك. انتم معطائين بشكل مش معقول. مصر انا كنت انا وياك كنت على الغداء، الحديث اللي صار نحن وياك شيء بيكبر القلب، فعلا الله يخليكم والله يقدسكم جميعا يا رب. مدام تانيا كنعان، شو بدي اقول لك؟ ست العطاء. برافو عليك، الوقفة حد جوزك مش هينة، صعبة، الله يوفقك، تحية كبيرة لإلك ولجوزك. معالي الوزيرة، اللي عملتيه بالوزارة شيء مش قليل. عطاء كبير، دكتورة بالجامعة اللبنانية، عطاء 30 سنة، عطاء بالوزارة، الله يوفقك. عميد، تحية للجيش اللبناني، تحية كبرى للجيش اللبناني. تحية للعميد جان، تحية للعميد جان، تحية كبرى لبطل فجر الجرود، تحية للجيش اللبناني. الله يخليك، هالأبطال اللي عملوا دافعوا عن لبنان، دافعوا عن أراضي لبنان، ما فيك إلا ما تحيي العطاء اللي عطوه للبنان ولا وردة. الجيش اللبناني والأجهزة الأمنية كافة. وأخيرا وليس آخرا، تحية لمدام بيسري اللي هي معطاءة جدا معنا بالبلدية وكأخت، وقعدت وقفت تحدى حتجوزها وبعدها وقفة، وتحية كمان للواء وأكبر تحية، وبحيي الجميع وشكرا. تحية الأكبر المعطاءة الأولى بحياتي كارول عون شختورة، وتحية لابني أنطوني ابني الكبير، تحية لابني الصغير هذا الشقي، الله يسترنا شو بده يطلع منه. ينعاد عليكم ولد المسيح، هللويا. شكرا، ميرسي كثير.